للحدث. صباح التوانسة الكل، صباح تونسي. مرحبا بكم من جديد على موجات الإذاعة الوطنية التونسية 10 غير ربع على موجاتنا. نحييكم الكل وين ما قاعدين يسمعوا فينا تابعوا فينا في تونس ولا خارج تونس. نحيي زيدا توانسة اللي في الغربة وديما يتابعونا على سيت ويب www.radionational.tn. التوانسة زيدا اللي في الدار، اللي في الخدمة، اللي في الشارع، اللي ديما يتابعوا فينا. رجعنا من جديد وضيفتنا الدكتورة نرجس بن عمار، المندوبة الجهوية للأسرة والعمران البشري بأريانا، مختصة في علم الجنس. أهلا سهلا، صباح الورد. صباح الخيرات منى، سعيدة أن يكون معك اليوم. تحية لأختنا ريم صديقتنا، منورتنا. عيشك. اليوم فرحانة بالتتويج نتاع المرأة التونسية البارح كرئيسة حكومة. تتويج للمرأة التونسية، وهذا ما يزيدنا كان فخر وما يزيدنا كان شيء تقدم. ياسر حلو الحلي اللي لبسته من الصناعات التقليدية، ياسر عسل. يعطيك الصحة. يعطي الصحة اللي دين اللي خدمته. نبقاو ديما ما بين التألق في العمل والتألق كمرأة. ما نفقدوش المرأة التونسية تبارك الله من كل واجهة دولك أنا وتتصدر الموقع، المراكز معناها. الحمد لله الحمد لله يا ربي. دكتورة، اليوم واحنا معناش برشا ملي احتفلنا باليوم العالمي يوم العالمي للتصبير. لا جورني انترناسيونال دو لا كونتراسيبسيون. ان فيت 26 من شهر سبتمبر يوقع الاحتفال باليوم العالمي لوسائل منع الحمل وللتصبير. واحنا على مدى مشكوره اذاعتنا الاذاعه الوطنيه اللي خصت لنا ركن باش شهر سبتمبر الكل تكلمنا على مختلف وسائل منع الحمل. تكلمنا عليهم الكل، نجموا ترجعوا معناها لللايف ستريمينج نتاعكم الفيديوهات الكل. تكلمنا على الآلة الرحمية، تركيبها، تنحيتها، المساوئ نتاعها، الفوائد نتاعها. تكلمنا على الحبوب، الحرابش، لي فاموز حرابش اللي تعرفهم النساء الكل. تكلمنا على الغرسة وكيفية حتى الغرسة. كلمنا على الزريقة. اليوم حبينا نختموا بما أن آخر حصة في شهر سبتمبر، حبينا نحكيو على زوز وسائل اللي المرأة التونسية مغرومة بهم، يمشيوا معاها ما يمشوش معاها، مغرومه بهم. باهي وتجيك تقول لك يا مدام انا مصبره بالحساب، ولا تقول لك يا مدام انا نرضى ما عرفش كيفاش حبلت. هني طرق طبيعيه. هذوما زوج طرق الطبيعيه الاكثر انتشار، خاطر فما عديد من الطرق الطبيعيه. لكن احنا اليوم باش اخترنا زوج الطرق الاكثر انتشار واللي يستعملوهم بطريقه جد معناها طريقة ما هيش علمية، اللي تخلي المرأة وماشي صحيحة، غلطة جد مغلوطة، اللي تخلي المرأة تجيك تقولك بالله نحب النحي الصغير، ما حشيش بالصغير وراني مصبرة باش والله مصبرة بالحساب. دونك هذاك علاش اليوم في الوقية هذه باش نوضح لكم اش معناها الحساب. الطريقه نتاع الحساب هذه اول ما درسوها، فما زوز طب درسوها. الاول في اليابان يلوج على انهي الفتره نتاع الخصوبه نتاع المراه باش تجيب الصغير، الاخر استعملها كوسيله منع حمل. باهي دونك المبدا الساعه شكون المراه اللي تنجم تستعمل طريقة الحساب. مش النساء الكل هما ينجموا يستعملوا. أول حاجة ساعة يلزم المرأة تعرف عندها فكرة على الدورة نتاعها الشهرية. فما واحدة تقول لك الدورة الشهرية نتاعي مريقلة، نعرفها الشهر الجاي النهار اللي باش تجيني فيه، راهي تجيني كل 28 يوم ولا كل 30 يوم ولا كل 30 يوم، هي والفترة اللي باش تحسبها. المرأة اللي الغسلة نتاعها وطريق الشهر نتاعها منظم خير من غيرها. هي هم الكل ينجموا يستعملوها، لكن طريقة الحسبة نتاع انهم الايامات الاخطر هي اللي تختلف. يلزم كل مرة تعرف فما الفترة من لأول طريق الشهر للفترة اللي من بعدها نتاع أول طريق الشهر، هذيك اللي نسموها الدورة الشهرية. باهي ساعات مرأة تجيك حبلة تقولها مدام آخر مرة جات طريق الشهر، تقولك والله نسيت، والله ما نعرفش، حتى نسأل راجلي، استنى نشوف البورتابل نتاعي. هذوما النساء اللي مش مركزة مع بدنها الكل تبعد عليها الطريقة هي. باهي على خاطر ما هيش ما تساعدهاش لأن يلزمها المواظبة. يلزم امرأة بالحق تعرف ليامات، مش حتى نرجع البورتابل لا ضاع البورتابل ضعنا احنا. داكوردو. دونك هذه المرأة اللي تستعمل طريقة الحساب هي مرأة منظمة في حياتها وشغوفة بالليامات. تعرف النهار اللي جاتها تعرف تحسب بصحيح هكاكا. الحاجة الثانية يلزم تبدأ عندها فكرة على عام.
معناه انا باش نعرس وما نحبش نستعمل الحبوب، عام قبل العرس نتاعي يلزمني نبوانتي باش نعرف دورتي هالعام هذاك منظمه ولا لا. واذا كان مش منظمه نشوف اقصر دوره واطول دوره. فهمت؟ اذا كان اقصر دوره جاتني 24 يوم، نشوف اطول دوره تنجم تشوف بعد 32 يوم جاتني. قيدهم باهي. اذا كان المراه منظمه، فما برشا تقول لك انا ليامات الوسط. كيفاش نحسبوهم ليامات الوسط؟ ثم معلومات لازم نعرفوا ان المراه، ان الحيوانات المنويه نتاع الراجل يعيشوا داخل بدن الراجل شهر في بدنه هو. اذا كان ما خرجوش وما وقعش استعمالهم، البدن يتلفهم ويعاود جديد. اذا كان خرجوا من بدن الراجل دخلوا لبدن المراه في العلاقه الجنسيه، يعيش ما بين 72 ساعه ل 120 ساعه، معناها من 3 ايام ل 5 ايام. 5 ايام تبقى عايشين. هذا المعدل، هذا ما يمنعش ان فما الاكسبسيون. معناها فما ساعات حيوانات منويه بعد جمعه تنجم تلقاه. فهمتني كيفاش؟ لكن نحكي من 3 ايام، وفما اللي اقل من 3 ايام هم فما اللي يهبطوا بطبيعتهم موتى. فهمتني كيفاش؟ معناها وقت اللي نقولوا 5 مش قرآن، مش 5 ايام بعد 5 ايام ما فماش ريسك. المعدل ما بين 72 ساعه ل 120 ساعه. هذاك علاش حتى لو كان قامت العلاقه قبل ب5 ايام من الاباضه نتاع المراه، راهو الحيوانات المنويه نجموا يلقحوا البويضه كي تهبط. هذاك علاش عندنا ما عندناش نهار، عندنا ايامات فتره كامله. البويضه نتاع المراه وقت اللي تهبط تتلقح في 24 ساعه. فاتت ال 24 ساعه تعديت الصعوبه نتاع التلقيح نتاعها. لكن زاد شنو الحاجه اللي لازم نعرفوها؟ هل فماشي وحده فينا تعرف وقتاش الاباضه نتاعها بالضبط؟ لا فماش. هي فتره نجم نقولوا نهار 14 اذا كان انا الدوره نتاعي منظمه 28 يوم. ديما احنا نحاولوا نبسطوا. الدوره نتاعي 28 يوم، ديما نقولوا 13 14 هكاك. الاصل وانا لهنا باش نوري لكم. ينجموا يشوفوها، ينجموا ما عرفش لو كان ينجموا يشوفوها ولا لا. لو كان نجموا نزوموا عليها، سينو نجم نعطيها لكم هنا اذا كان ينجموا نجموا نزوموا عليها ولا لا. نحب نوري كل مرة. اي نستنيو شكل لحظات ونجموا توضيحها على الاقل التصويره. نحطها لك. اي نستنيو شاكر مثالش. دونك اش عندنا احنا لهنا؟ عندنا الدوره الشهريه نبدو نحسبوا ديما من اول نهار اللي جينا فيه طريق الشهر. اول نهار الحيض هي الدوره الشهريه نتاعنا. باهي اللي هي برافو واضح. اللي هي بالاحمر باش تشوفوها من الواحد. برافو به من الواحد حتى للخمسه. شنو هذيا؟ لا مش هذه اللي حطيتها. اي بالنسبه ما نعرفش هما بريسك كلهم يشبهوا لبعضهم. دونك ش عندنا لهنا في اللي حطها توا شاكر، عندنا فتره الحيض. فتره الحيض صعيب انها المراه تحبل فيه، ولو ان فما ديزيكسيبسيون راهو صعيب. من معناها فما من 0 ل 5% امكانيه. هذاك علاش نسموها الفتره هذيك عدم الخصوبه، فتره عدم الخصوبه. باهي الفتره هذيك تنجم تمشي لنا حتى 7 يوم 8 يوم احنا والدوره الشهريه نتاعنا. باهي من نهار 9. علاش نحسبوا اذا كان قلنا الدوره نتاع 28 يوم 28 يوم النص نتاعهم 14 هكا ولا لا؟ انا اذا كان 14 نحي فيهم من نهار وقعت الاباضه نتاعو نهبط ل 13 والناحيه ال5 ايام نتاع الحيوانات المنويه حيه نلقى روحي في 9 8. معناه من نهار 9 في الشهر نجم نكون في الريسك اللي خذيته قبل 14 باش ناخذه بعد 14. فهمت؟ معناها الفتره اكثر فتره اللي تنجم تحبل فيها المراه هي ما بين 8 9 نهار ونهار 19 في الشهر ال20. تقريبا 10 ايام. ال10 ايام هذوكم اللي فيهم نسبة الخطورة وسورتو الأربعة الوسطانيين، معناها 11 12 13 14 15 16 هذوكم أكثر فترة اللي تنجم المرأة تحبل فيها. الآخرين عندنا 40 60% تنجم المرأة تحبل فيهم،
والاطراف من نهار 1 حتى نهار 7 ومن نهار 20 حتى نهار فرص الحمل اقل شويه هكاك فرص الحمل تهبط برشا حتى 5%. لكن ما يمنعش ان المراه احنا والاباضه نتاعها تنجم تصير حبال. داكوردو. دونك هذه للمراه اللي منظم. المراه مش منظم طريقه الاحتساب اخرى تماما اللي هي نجيو الاقصر سيكل. مثلا انا قلنا من على عام شفت روحي نشوف اقصر سيكل 21 يوم ولا قداش ينجم يكون 24 21 هذاك نحي منه 17 اللي يبقى لي هي بدايه معناها اذا كان 21 يوم نحي منها 17 باش يبقى لي 4 ايام. معناها من نهار الخامس الريسك يبدا. ونجي الاطول فتره نجيو الاطول 31 يوم يظهر لي ولا 30 يوم. كيفاش اطول فتره في اطول فتره باش نحي منها 11 يوم 31 يوم نحي منها 11 يوم يبقوا له 20. معناها نهار 20 لنهار 20 ما نرقدش مع راجلي. شفتها معناها فيها تقنيه مش اي وحده هكاكا يلزم تعرف السيكل نتاعك تعرف الدوره نتاعك وبعد تجي نعلموك انهي الفتره اللي تخاف فيها اكثر. هذه تقول لي الطريقه هذه شنو هي المحاسن نتاعها. ما قلنا شكون تنجم تستعملها. شنو هي المحاسن نتاعها؟ المحاسن نتاعها برشا من الناس يقول لك بلاش. احنا التنظيم العائلي في تونس كله بلاش. دونك هذايا يهم وسائل منع الحمل الكل. باهي من الحاجات الباهيه فيها اني مانيش باش نستعمل هرمونات. وفما برشا نعرفوا توا تري على مود الناس الكل كي لا انا نحب نحافظ على بدني ما نحبش نستعمل هرمونات اكسترا. دونك بالحق تقي المراه من الهرمونات. النجاعه نتاعها على 100 مراه تستعمل الحساب فما 28 منهم يحبلوا. معناه النجاعه نتاعها ما تفوتش 70%. ونعرفوا احنا 70% وانت عايشه على اعصابك حتى نشوفوا المساوئ نتاعها. تقول لي هذو من المحاسن. المساوئ نتاعها شنو هما؟ المساوئ نتاعها اول حاجه ساعه انا عايشه على اعصابي شهر كامل ما نرتاح كونش كي تجيني الدوره شهريه. سي ان فاكتور دو ريسك. الحاجه الثانيه اني العلاقه الجنسيه في الفتره اللي فيها الخصوبه يا اما ما تكونش فما علاقه جنسيه جمله واحده والا يضطر الراجل لاستعمال الوقي الذكري. ما نجموش نقوموا بعلاقه جنسيه ماهيش محمي. داكوردو. دونك لهنا زاد فما برشا رجال ما يحبوش استعمال الوقي الذكري خاصه كي يبدا في مؤسسه زوجيه. فهمت؟ يقول لك انا مش متزوج باش نستعمل الوقي الذكري. الحاجه الثالثه ان لهنا نربطوا الجماع والحياه الجنسيه بوقت ونحطوا عليه برشا ستريس وهذايا يضر برشا الشهوه عند المراه يضر برشا العلاقه الجنسيه ما بين المراه والراجل. تفضلي دكتوره مازال عندنا دقيقتين على الاخبار. احنا الوقت يجري معاك. حبينا نتعداو فيس على الطريقه الطبيعيه الثانيه. الطريقه الطبيعيه الثانيه باش نتكلم عليها بالله المراه اللي ترضع صغيرها من اول نهار ولدت عطاته الصدر نتاعها وتعطيه وين يبكي وفي كل وقت هذيك معناها لا نشربوا بسباس لا نعطي سوسات لا نعطي حتى لا نعطي حتى شيء. الاكسكلوزيف او سان معناها راني ما نعطي حتى شيء. ومن نهار اللي نولد ما تجينيش غسله ال40. المراه اللي جاتها غسله ال40 معناها المبيض نتاعها رجع يخدم. معناها ما عدناش نتكلموا على التصبير بالرضاعه. يلزم مراه حتى غسله ال40 ما جاتهاش وبعد 6 شهور بطبيعتنا احنا مجبرين ان ندخلوا الماكله للصغير. دونك هذاك علاش ما عدناش نتكلموا على التصبير بالطريقه هذه. دونك اذا كان مراه ترضع ماشي مصدر حتى سوسات لا ماء لا سوسات لا بس دخلت حاجه منهم انسى الرضاعه. دونك هذاك علاش نقولوا احنا بصفتنا التوانسه هاو شويه بسباس غاز هاو شويه ما عرفش شنو. دونك هذا الكوليكيه ما ننصحش به عند المراه اللي ترضع تنجم تاخذ ما عندهاش حتى عامل معناها اللي يعوق انا تاخذ الحرابش الصفر الذهبه اللي يحكينا عليها والا في ال40 في الغسله اول غسله نتاعها تجي تركب الاله نتاعها ومرحبا بك. واللي عندهم اي استفسار راهو